قد يختفي الخبز في لحظة، ولن يتمكن العالم من دفع فواتير الكهرباء الباهظة. مصر ولبنان وليبيا ودول أوروبا قد تواجه غضبا شعبيا عارما، والسبب غياب قوت يومهم الأهم. أوكرانيا لن تكون المتضررة الوحيدة من الحرب، وروسيا سيلحقها الضرر لا محالة. أزمة غذاء عالمية وأزمة خبز في الشرق الأوسط. ماذا سيحدث للعالم في حال اندلعت الحرب بين أوكرانيا وروسيا؟ حال اندلاع الحرب سيكون بوتين قد حضر كارثة لجارته الأوكرانية ولنفسه. بهذه الكلمات وصفت مجلة إيكونومست الكارثة التي ستحدث. فبوتين يهدد اليوم بغزو أوكرانيا بريا، باحثا عن بلد جديد يضمه لخارطة بلاده، وفي ذات الوقت رادعا قويا للغرب بقيادة واشنطن. إلا أن بعض التبعات الاقتصادية والزراعية قد تجعل دولا كثر تقف في وجه بوتين دفاعا عن أوكرانيا، وتساعد أكثر في اندلاع الحرب العالمية الثالثة، وهذه المرة بين حلف باحث عن الحياة وحلف يريد السيطرة على موارد الحياة بالكامل. فعلى ميزان الأرقام والإحصائيات تعتبر أوكرانيا أكبر مصدر للذرة والشعير والجودار، لكن التأثير الأكبر على الغذاء العالمي سيكون من قمح أوكرانيا. فوفق بنك الغذاء العالمي صدرت أوكرانيا لوحدها عام 2020 18 مليون طن من القمح من إجمالي محصولها البالغ 24 مليون طن، وهو الرقم الذي يجعلها خامس أكبر مصدر للقمح في العالم. والمصيبة الأكبر أن أكثر الدول التي تعيش الأزمات والاضطرابات تعتمد بشكل رئيسي على القمح الأوكراني. فلبنان الذي يعتمد ب35% من إجمالي غذائه على الخبز والحبوب يستورد نصف حاجته من تلك المادة من أوكرانيا. يضاف للبنان عدد آخر من الدول التي تعتمد على أقل تقدير على 10% من قمحها من كييف، إذ يوجد 14 دولة أغلبها في منطقة الشرق الأوسط وشمال إفريقيا تسير على ذات الخط كما في لبنان، ومنها دول تعيش حروبا وصراعات منذ سنوات. فمن بين القائمة تستورد اليمن 22% من القمح من كييف، أما ليبيا تستورد 43% من حاجتها، وهي دول تعيش حربا مستمرة. ومسألة انقطاع القمح الأوكراني عنها قد تسبب أزمة غذاء طاحنة فيها، خصوصا أن نسبة لا بأس بها من تلك الحبوب تأتي عبر الدعم المقدم من الأمم المتحدة. وفي إفريقيا وتحديدا في أحد أكبر الدول الإفريقية من حيث المساحة والسكان، تعتبر مصر أكبر مستورد للقمح الأوكراني في العالم، حيث استوردت في العام 2020 أكثر من 3 ملايين طن من كييف. ووفق بيانات منظمة الأغذية والزراعة تشكل تلك الكمية 14% من إجمالي القمح المستهلك في مصر. كما أن مصر كانت تخطط لاستيراد 13 مليون طن من القمح الأوكراني خلال العام 2022. الغزو سيزيد الأوضاع سوءا بشكل كبير، فخلال الغزو الروسي لجزيرة القرم الأوكرانية في العام 2014 ارتفعت أسعار القمح بشكل كبير وسريع، ويمكن القول إن ذلك الغزو حول أوكرانيا إلى عملاق في تجارة القمح، حيث نمت مبيعات القمح الأوكراني بشكل متسارع. ففي العام 2021 لوحده وصل معدل النمو إلى 28%، وذلك مع تزايد عدد المشترين من آسيا وإفريقيا تحديداً. فمع مصر وليبيا ولبنان واليمن تعتمد ماليزيا في آسيا على 28% من القمح الأوكراني في استهلاكها، كما تستورد إندونيسيا من كييف ذات النسبة من القمح المستهلك.
وتنضم لهم بنغلاديش التي تستورد 21% من حاجتها من القمح عام 2020 من أوكرانيا أيضاً. كل تلك الصادرات يمكن أن تتوقف بشكل كلي في حال اندلاع الغزو لسبب أكبر من الحرب التي قد تشهدها أوكرانيا، وهو أن أغلب مزارع القمح تقبع في المنطقة الشرقية من البلاد، وهي ذات المنطقة التي تسعى روسيا للدخول لأوكرانيا عبرها، وهي مقاطعات خاركيف ودينبروتيفسك وزابوريزهيا وخيرسون الواقعة إلى الغرب من دونيتسك ولوهانسك، والتي تسيطر عليها بالفعل القوات المدعومة من روسيا. وهذا الواقع يمكن أن يرجح أن روسيا تعمل على تنفيذ الغزو لإيقاف تلك الصادرات الكبيرة من القمح الأوكراني. فمع أوكرانيا تعتبر روسيا أكبر مصدر للقمح في العالم، وكما هو الحال في أوكرانيا فإن اندلاع الحرب يمكن أن يؤثر على صادرات روسيا من القمح بشكل كبير. ومع القمح فإن كييف تعتبر سلة أوروبا الغذائية منذ قرون، وذلك بسبب التربة الخصبة التي تتمتع بها، حيث تمد عشرات الدول الأوروبية بشكل يومي بالخضار والفواكه، وهو الأمر الذي قد ينقطع في حال نشوب الحرب المنتظرة. ورغم تضرر دول الشرق الأوسط وإفريقيا فإن سكان القارة العجوز سيكونون أكبر المتضررين من تلك الحرب لا محالة، إذ إن الدول الأوروبية ستكون معرضة للخسارة من الطرفين أوكرانيا وروسيا، من أوكرانيا من حيث القمح والغذاء بشكل عام، ومن روسيا من حيث الطاقة، حيث تعتمد أوروبا على الغاز الروسي بنسبة 40% من استهلاكها العام، وهو الغاز الذي سيتوقف عن التدفق لا محالة في حال اندلاع الحرب، حيث سيشكل ورقة ضغط على أوروبا من جانب روسيا. كما أعلنت ألمانيا قبل مدة أنه في حال أقدمت روسيا على غزو أوكرانيا فإنها ستوقف استيراد الغاز من روسيا عبر خط نورد ستريم 2. ورغم ذلك الإعلان تبقى ألمانيا ومن معها هي الخاسرة من تلك العملية أكثر من روسيا ذاتها، حيث ستكون أوروبا بحاجة حل بديل عن الغاز الروسي، وقد تتحول ورقة الغاز إلى الورقة الحاسمة بيد روسيا في حال امتدت الحرب لفترة طويلة تجبر من خلالها الدول الأوروبية على الرضوخ مع أوكرانيا على شروطها التي تضعها. واليوم يستمر التوتر في أوروبا خوفا من حرب قادمة حتما ستكون انعكاساتها على العالم كله وليس القارة العجوز فقط، وسيلحق الضرر بعشرات الدول على مستوى الغذاء والطاقة. دون الحديث عن التحالفات والاصطفاف وراء أحد الأطراف، والذي من الممكن أن يحول تلك الحرب إلى حرب عالمية كبرى وهدفها الأكبر الحفاظ على البشرية خوفا من الجوع القادم.